السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا مسابقات رمضانية على منصة باينانس، نشوف شنو اللي موجود. طبعا أول واحد راح يعطيك رسالة، وهاي الرسالة مالتهم، تمام. ثاني واحد راح يعطيك الهدايا. طبعا أنا حصلت وجمعت. أول شي يقول لك وزع الكود على المشتركين الخاص بك حتى تربح، تمام. ينطيك هدايا ومكافآت. طبعا كل يوم ندخل. ثالث واحد فوازير social media connect، هذا بفوازير 500 FDUSD riddle، تقريبا الجوائز توصل قيمتها إلى 400,000 دولار. فوازير رمضانية كل يوم. خلينا نشوف أول شي عندهم. عندهم meeting ويا الرئيس التنفيذي شركة باينانس، يعني مستمرين بالمشروع مالتهم، شي حلو. هذا كل ما في الموضوع، كل ما جديد على منصة باينانس لشهر رمضان الكريم. أتمنى منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل شي جديد ومجاني.